صوتك حلو؟ لا. حكمت لنفسي انه انا لازم اكون فنان. والله ابو وديع سلطان الطرب. بفرجيك هي الصورة. حبيبي. تتذكر حالك؟ هون يعني كان بعتقد 11 سنة، 12 سنة. يعني بنفس عمر الأولاد اللي هلا أنت معهم تقريبا. 100%. بتذكر أول مرة غنيت على ال stage؟ أول مرة بغني قدام جمهور حقيقي، أول حفلتي، أول حفلة لإلي ببيروت اللي هي صار لها مش كتير زمان، بس أنا الحمد لله الوقت قصير، بس عملت 60 70 حفلة، 80 حفلة، غنيت على أهم مهرجانات العالم العربي وأوروبا وكندا وأمريكا، والحمد لله. شوفي نجمك ماما، شوفي كان الجو. لما أهلك سمعوك لما كنت تدندن بالبيت وتغني شجعوك؟ والله أنا أهلي رواق معي، أنا عائلتي عائلة بسيطة ما عندهم خلفية فنية، فما كانوا قادرين يحكموا إذا أنا عندي مشروع فني أو أنا هاوي. أنت اللي طلعت وأنجزت كل هالإنجازات. حكمت لنفسي إنه أنا لازم أكون فنان. ليك شو وسيم من حالكم. أنت جيت على The Voice Kids، قدامك داليا وقدامك رامي صبري ولفوا لك، مين تختار؟ You're talking to the winner. رامي أو داليا؟ شو هالحيرة هاي؟ يا ويلهم مني. صراحة بختار الشام. مو مشان شيء، مشان شو. بحس ممكن اختار رامي. أقدر أصير block؟ لا، اخذ شوي من خبرته ومشواره الفني الطويل. إيه ده؟ إيه ده؟ شو كنت تغني أنت وصغير تدندن؟ والله أبو وديع سلطان الطرب. كنت غني عتابة، وكنت غني الموال، وكنت غني الساحلي، وكنت غني، بحب موسيقتنا السورية وبحب غني كل شيء بنفس الوقت. غريب في بلاد الناس أدور أدور. بتعرف انه قد ايه كان جاي على بالي انه اجي واجرب غني وتلف لي، بس ما زبطت، يعني كبرت انا. صوتك حلو؟ لا. غني لي. لا لا، خليه بالتقديم احسن. حطي نفسك في مواقف بايخة. هلا لو اصغر شوي كنت لفيت كان لك. ممكن، خلص okay.